السلام عليكم. ازيكم يا جماعة؟ اخباركم ايه؟ احنا النهاردة هنجاوب على 4 اسئلة بالنسبة لخشونة الركبة. يمكن احنا ممكن واحد يجي لنا العيادة بس عشان يسأل سؤال منه، فاحنا هنفهم الناس بحيث ان ايه نوفر عليهم. انا الدكتور احمد العطار، استشاري جراحة العظام والعمود الفقري. بصوا يا جماعة، اول سؤال بعد ما بنخلص الفحص هو درجة الخشونة قد ايه؟ هي شديدة قوي ولا درجة بسيطة؟ يا جماعة السؤال ده ملهوش لازمة. انا ممكن يبقى عندي مريض عنده خشونة من الدرجة الاولى وبيشتكي مر الشكوى، ومريض تاني يبقى عنده من الدرجة الالف اخر درجة يعني، وما فيش مش حاسس باي حاجة، الموضوع اكتشف بالصدفة. فلو سمحت ما تشغلش دماغك بالدرجة، الدرجة مش هتفرق معاك في حاجة. يعني مثلا ما عندناش الدرجة الاولى نديلها علاج كذا، والدرجة التانية نديلها علاج كذا، والدرجة التالتة الموضوع كله ليه علاقة بالفحص درجة شكوى حضرتك. ده أول سؤال. تاني سؤال، أنا بتبقى أنت قاعد وجاي لك المريض عنده خشونة في الركبة، مثلا سنه مثلا الحتة بتاعت من 50 ل65 70 في الحدود دي وتلاقيه جايب لك رنين، وعلامات التعب النفسي عليه رهيبة، لأنه اكتشف إنه هو عنده 60 سنة عنده قطع في الرباط الصليبي. يا جماعة هو حضرتك لو عملت الرنين على الركبة التانية ما أنت هتلاقي نفس الموضوع، ولو وعملت على الكتف ما انت هتلاقي حاجات تانية، ولو عملته على اي حتة في جسمك هتلاقي الكلام ده. مين قال لحضرتك تعمل الرنين؟ انا عملته عشان لما اروح للدكتور ابقى جاهز بالاشعاعات. الكلام ده تماما غلط. هو احنا بنعمل رنين للركبة؟ طبعا بنعملها عند عند ال50 وال60 بس في حاجات معينة، مش خالص الخشونة اللي هي بتبقى واضحة طبعا وضوح الشمس يعني. لازم تبقى فاهم ان الخشونة دي بتتشخص بالاشعة العادية بعد الفحص. وعايز اقول لك كمان ان الاشعة العادية ديت بتتعمل لما بيبقى خلاص الموضوع العلاج مش راضي يجيب معاه نتيجة، واحنا غالبا متجهين ناحية العلاج الجراحي. يا جماعة الاشعاعات مش هتغير لي روشتة ولا هتغير لي خطة. احنا من اول لما بنبتدي نعمل الاشعاعات يبقى احنا الطبيعي بالنسبة يعني بالنسبة للدكاترة اللي هي بتشتغل كويس، بيبقى الطبيعي ان احنا بنعمل اشعة اول لما نبتدي العلاجات خلاص مش جايبة نتيجة، فاحنا ماشيين في الاتجاه الجراحي، مش العكس. مش تسبق ان انت عامل كل الاشعاعات اللي في الوجود. طب ما عملتش المسح الذري ليه؟ اشمعنى يعني اشمعنى اخترت الرنين؟ الكلام مش يعني ما اعرفش مين اللي رسخ الثقافة دي. يعني بتبقى مقبولة شوية موضوع انك تعمل اشعة عادية قبل ما تروح للطبيب، ماشي عادي يعني. اما اشعة رنين قبل ما تروح للطبيب دي صعبة قوي قوي يعني. طيب، يبقى اذا الرنين، هل مثلا واحد عنده خشونة متقدمة وما بينامش الليل، والرنين طلع ان هو عنده غضروف وعنده رباط صليبي، هل هنعمل منظار نظبط الرباط الصليبي الاول وبعد كده نبقى نشوف النتيجة؟ طبعا لا. يعني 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 ممكن نشبهها لحد ما، يعني هغير كاوتشات العربية مش ما فيهاش موتور مثلا، يعني ما فيش حاجة اسمها كده. يعني ما حاجة بعيدة قوي. ده تاني سؤال. السؤال التالت، الجماعة اللي عندهم خشونة أنا لازم استريح ومش عايز يعني، طب ما هي العضلة هتموت. طب ما هي اخبار النفسية ايه في ان واحد مش عارف يتحرك؟ اخبار الاهم بقى نقطة، احنا يا جماعة المفاصل كلها مفيش فيها وعاء دموي مباشر بيخشها. يعني ما عنديش شريان ووريد مباشر داخل على الغضروف بيغذيه، مفيش الكلام ده. فهو بيتغذى بحاجة اسمها يعني ظاهرة الاسفنجة. بتضغط الاسفنجة المية تطلع منها، تسحب ايدك تلاقي بتمص المية لو في مكان فيه مية. فهي بتاخد التغذية بالطريقة دي. طب وايه اللي هيضغطها ويفكها؟ هو المشي، الحركة بتاعة الركب. طيب،
بيبقى حركة الركبة مهمة لتغذية الركبة نفسها. دي أول نقطة. ناهيك بقى عن العضلات اللي هتموت. فالناس الجماعة اللي بتلبس الركبة وبقت الركبة ديت عادة بالنسبة له، بقى حاجة أساسية عنده. هو بقت أساسية لأن حضرتك أنت ما تقدرش تدخل، لأن العضلة الرباعية والعضلة الخلفية شبه أنت موتهم، خسستهم، فبتلاقي الرجل محفورة من فوق الصابونة من ضعف وخسسان العضلة. وده عكس اللي احنا بنقوله. احنا بنقول امشي. طب وفي شروط للمشي؟ اه طبعا في شروط للمشي. يعني ماشي حضرتك، مثلا طاقتك بتجيب ربع ساعة مشي مثلا. بعد الربع ساعة حصل ألم، يبقى حضرتك في اليوم اللي بعده مش هتوصلها لمرحلة الألم. لازم ما ترفعليش معامل الالتهاب. فانت انزل تحت الألم، انزل بإمكانياتك تحت الألم. احنا بنسمي الكلام دوت اسمه لايف ستايل موديفيكيشن. انت بتظبط الكلام على إمكانياتك، فين يوجعك وابعد عنه. ده الأصل عندنا في العظم حقيقي. لا ده انا بعاند وبضغط على، بتضغط على مين؟ على ايه؟ هي بتصرخ لك. ده خلقة ربنا اتعمل الموضوع الألم ده عشان حضرتك تفهم ان لو سمحت سيبني في حالي. فاحنا بنقول ان الحركة مهمة، وزن بحدود. بحدود ديت يعني على قد ما الركبة هتقول اي، ساعتها هننزل تحتيها. طيب ده شرط. وفي شرط تاني، قلل الضغط على الركبة ازاي؟ يعني حاول تقلل وزنك، يعني على الأقل ما يزيدش. وده برضو من ضمن الحاجات اللي بتخلي المشي مهم. على الأقل ان الدنيا تبقى ثابتة، ما دنيش ايه. والخبط المقصود بيه من الدرجة الأولى انك يعني ما تمشيش على أراضي ناشفة. يعني ما مثلا مش جوه البيت ولا على الأسفلت. امشي على أرض طرية. يعني أنسب أرض اللي هي الحتة اللي حوالين الاستاد، اللي بتبقى حوالين آسف الملعب في جوه الاستاد. وعلى فكرة الملاعب ديت بقت موجودة تقريبا في القرى، مش موجودة في يعني مش الموضوع مش محتاج بهرجة كبيرة يعني. ف ف فخلي الأرض تبقى طرية، وخلي الشوز اللي حضرتك بتلبسه طري. يعني بتتمشى بزحافي او شباشب ناشفه موت. يعني صعب قوي الكلام ده، لانك بتحمل على الكاحل وبالتالي الركبه وبالتالي الحوض وهكذا. فالحته اللي هي تعبانه عند حضرتك هي هتبقى اكتر حته متاثره. تمام، واضح كده. ده التالت. وتكمله الموضوع المشي يا جماعه، العكاز عشان الناس اللي بتستغرب. العكاز ده واحد من ضمن لما بيبقى عندي خشونة متقدمة والألم شديد قوي. العكاز ده حل سحري. يعني احنا لما بنوصف العكاز لبعض المرضى، آه، وكل المرضى قبل قرار تغيير المفصل، بيبقى الهدف ان انت لما بتمسك العكاز دوت، انت تقريبا بتاع مثلا من خمس من ربع لتلت وزنك بيتشال من على المفصل اللي تعبان. بس هو في بس ملحوظة ان المفصل اللي تعبان لو الحوض بتمسك العكاز في الناحية السليمة. ليه؟ دي بقى قصة طويلة. والعكس صحيح في الركبة. الركبة انت بتشيل من عليها الحمل، فانت عايز العكاز يبقى في نفس ناحية الركبة. اما بالنسبة للمفصل بيبقى على الناحية السليمة مش الناحية التعبان. طيب، اخر حاجة بقى اللي هو السؤال الازلي بتاع الحقن. انا بس هو الحقن دوت موضوع شوية طويل، فانا هركز لك على كام نقطة لازم تبقى عارفهم. اولا الحقن دوت ما هواش سحر، زيه زي اي حاجة. من اول الروشتة كده كده الشفاء بتاع ربنا. مش احنا وظيفتنا الوحيدة ان احنا نشخص ونكتب العلاج المناسب وندي انسب نصيحة موجودة للعيان ده، مش لكل العيانين، لده بس. طيب، النقطة التانية،
يعني انت ممكن تاخد الاول الحقنه ديت كانك ولا اخدت اي حاجه، ميه هوا مش مأثره فيا، وممكن تاخد لغايه طول العمر خلاص خففت، وما بينهم اسبوع بقى، شهر، 3، 6، سنه. لا ده انا جايب حقنه لمده سنه. ايه جايب حقنه لمده سنه؟ مفيش حاجه اسمها كده. يعني مفيش حاجه اسمها ان في عندك ما كانش حد غلب يعني من الاخر. طيب النقطة التانية احنا عندنا الحقن ده انواع كتيرة قوي، كتيرة قوي. اشهرهم 3 اللي موجودين دلوقتي في السوق: الكورتيزون، ووراها الهياليورونيك اسيد ومشتقاته، والبلازما ومشتقاتها. الكلام على ال3 هو نفس الكلمة اللي قبلها. طيب في عجالة كده، الكورتيزون اسوأهم، اسوأ حاجة، لانه زي ما بيهدي الالتهاب بيتعب الركبة، الغضروف نفسه. بس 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 هل ده معناه ان هو ما بيتاخدش؟ لا بيتاخد. مثلا لو الركبة اصلا متدمرة والعيان بيصوت بشكل غير طبيعي، اسرع حل لتقليل الألم هو بيبقى حاجة زي كده. انا بديكم مثال، موضوع برضو معقد. طيب البلازما لغاية النهاردة مش عليها داتا. طب الناس بتستريح فيها؟ بالنسبة لنا بقى البروتوكول بتاعنا اللي احنا اتعلمناه واللي منظمة الركبة بتنصح بيه، يعني العكاز قبل الكلام ده بكتير. يعني ما تنطش خطوات سابقة الدنيا وانت لسه ما عملتش الطرق اللي قبلها. ما ينفعش بتنط على الحقن من غير العلاج. طب الحقن حقيقي بيبقى ليه دور امتى؟ لو لا قدر الله المريض بتاعنا مش قادر ياخد علاج بالبق الاسباب كتيرة، اهمها او اشهرها في مشاكل في الكبد والكلى، فمش عارفين ندي ادوية العظم بتبقى تقيلة، فبندي خلاص بندي بقى موضعي يعني في المنطقة دي، مش عايزينه يمشي مش عايزينه يمشي في الدم، فنروح جايين مدين الهياليورونيك اسيد او البلازما او حتى الكورتيزون اللي هو تاني نادر. شرح المحاضرة بتاع الحقن ده شوية معقد، فاحنا هنعمله محاضرة لوحده. برضو بتختلف من واحد لواحد، يعني ما يبقاش واحد مثلا على المعاش وتقريبا ما بيتحركش والمشكلة كلها ألم ومستعجل قوي على ان هو حتى مش عايز ياخد علاج. انا ما بحبش العلاج وعايز الحقن، جاي لك مخصوص عشان تعمل له الحقن. ليه؟ يعني مستعجل على ايه؟ الاستعجال بيبقى حقيقي اللي في وضعه، مثلا لما يبقى راجل يعني راجل عنده شغله وعنده مصالحه وكلام من هذا القبيل. ساعات بيبقى واحد مهم مثلا وما ينفعش يقعد ومحتاج حاجة سريعة، يعني بيبقى كلام شوية منطقي. وده اللي موصوف برضو على حسب على حسب على حسب طبيعة عمل حضرتك. الأصل في الموضوع كله في الخشونة هو التحفظي اللي هو معظم الحالات، واحنا ادينا محاضرات قبل كده بنكرر فيها نفس الكلمة. العملية بتتعمل بس لما ما بعرفش انام والأشعة متدمرة ومش عارف اتحرك اقضي مصالحي اليومية. الكلام دوت واسع، بيختلف من مريض لمريض وعلى على حسب سنه. يعني دولت اشهر اسئلة مهم جدا ان حضراتكم تبقوا عارفيها، اللي هو ربنا يشفي الجميع اللي بيشتكي من موضوع الخشونة. صحة حضراتكم تهمنا. السلام عليكم.